السلام عليكم الإخوان. اليوم عندنا هاد آلة الحلاقة فاش تنخدموها ما يلزاش لها الكهرباء المحرك ديالها. المهم حنا ما عرفناش المشكل بالضبط، دابا مناش. بالنسبه للشارج ها هو راه خدام، الشحن ديالها راه مزيان. غنحاولوا نحلوها ونشوفوا المشكل ديالها مناش. نحلو من هنا. قلنا الكهرباء راه دايزه بالنسبه لهاد النحاسات، يعني هادي خاصها تتلاقى مع هادي، ونشوفوا اللي يكون عندنا مشكل في هاد المفتاح ديالها. ما خدامش. نشوفوا الكهرباء. وكذا تلاحظوا الكهرباء راه دايزه. نديرو على الفولت المستمر، يعني بالنسبه للشاحن راه مزيان 3.45 فولت. اللي هي نوريكم الشاحن ديالها اللي هي تقريبا 3 فولت في الاوتبوت، يعني الشحن راه مزيان. غادي ندوزو للمرحله ديال نشوفو البطاريه ديالها واش مزيان، واش مشحونين مزيان. عندنا هادي الموجب والسالب، هادي 1.77. البطاريه الاخرى 1.77، يعني مزيان. هادي وهادي مركبين على التوالي باش يعطيونا 1.2 زائد 1.2، اللي هي غادي يكونوا هكا. السالب من هنا والموجب من هنا 3.2، يعني البطاريات مشحونين مزيان. يقدر يكون عندنا مشكل في هاد التوصيلات بين البطاريه وبين المحرك، ولكن نشوفوا حنا المحرك واش خدام. هاد الاطراف ديال المحرك عباره عن ملف، يعني غادي نديرو الافوميتر على وضع الصفاره، نقيسو هنايا. يعني المحرك هو اللي فيه المشكل، هو اللي عنده فيه المشكل. في الاصل هكا خصو يكون، يعني مادام ان هذا ما عطاناش الصفاره بين اطراف الملف ديالو، يعني هو اللي فيه المشكل. الا لاحظتوا هنايا هاد الاسلاك هادو هما اللي في الغالب غيكون فيهم مشكل. هادو تيقوموا بالدور ديال الشاربونات اللي تنقولوا لهم الفحامات، يعني خصنا نحاولوا نعاودوا ليه هاد
هاد الفحامات ديالو. دابا مزيان. وهكا نكون انتهينا من إصلاح الماكينة الحلاقة ديالنا. شكرا على حسن المتابعة، وإلى اللقاء في حلقة قادمة إن شاء الله.